يا ليلة الصقعة والعثرة، ايش جايبك هنا يا ولد؟ روح روح روح، والله ما انطق راسي لو تموتون. دي الله، بس قول لي شلون دليتني؟ شلون عرفت مكاني؟ زين انت ايش جابك هنا؟ مو قلت لكم اهج، يعني اهج، هي هاي السوالف ابو العسو. والله ما انطق راسي لو تموتون. ايش جابك هنا يا ولد؟ عواد البارحة سمعت ماما تخطط شلون تطبخ قاصة تسوق الرمضان. والله وابو العسل جبت قاصة ويقبش من الصبح ركض. يا سيدي وما حد دلي وخاض. والله الدليت على مكاني لازعل عليك وزعلي حس ثقيل. زين يوسف غير تسوق لكم. ايش لحد يسمعك؟ ولا خاضب شنو مسواقها؟ تروح تجيب 31 بطل شربة برتقال. ادري احنا نريد نصوم لو عندنا نقص فيتامين سي. ولا خالد تسوق شو يوم رمضان اصلا ولا ما صيام، تروح لو تجيب جداري لو مواعين لو خواشيق. ماما بس قولي لي من يصوم، انا لو كاونتر. والله القاصة ما انطيها وهالشوربات ما اريد، واللي يجيني اذا بروح نشخ بالطين. فخاضر شو منه لو تصير مشاكل. والله القاصة ما انطيها لو على جثتي، وقد احذر من انذر. سهلة يا شوال.